هانا اش بغيتي؟ ها اش بغيتيني؟ كل نهار مصيفطه ليا جاره من جاراتي مشوهة بيا، يسحبوني انا اللي جريت عليك. ها انا اليد اللي ما نحملكش وزدتي كملتي دروك. على انا اللي جيتك النهار الاول؟ ها انا اللي بغيتك، انا اللي اختاريتك. ما بغيتك ابنيتي، ما حملتك، ما قبلتك، راه امك تشوف. ها وتصيفط ليا مع جاراتي كل نهار تدقدق عليك وحده، ما عندي ما يدار. قولوا العدوس تجي تردني. ما داهاش فيك هو نوض نردك انا. ادوي قولوا العدوستي تجي تردني. غنايه هاتي والله الا غنايه. فغنردك ابنيتي، فغنردك انا والله. قلت الله الحمد لله وبردوا ودنيا وغير نرقد على خاطري. انا ودي كاع ما كنت هازه لي الهم ملي جيتي تي ولا عندي الهم مضوبل. ها نقول كل ليلة غيقتلها، كل ليلة غيقتلها. ها كل نهار دايرة ليا ال combat فتونه. ماني بنيتي والله على راحة، ما كاين فين نردك. انا راه يسيق ليا الخبار جيت عندك يقولوا لي رجليا خا ولدي. هي قال لي ما تمشيش عندها، ما تعتبيش عندها، ياك هي تفقعت، خليها بغات ترجع ترجع، ما بغاش ترجع لهلا يرجع بوها. هاي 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 على انا بنيتي النهار الاول فاش كنتي تكوكتيتي وياه في الموطور باقي ما كاين لا خطبه لا زواج. ها واش قلت لك ديك النوبة فاش لقيتك انتي وياه واقفين في راس الدرب؟ قلت لك شوفي يا بنيتي ولدي انا عارفاه، ولدي ما هو تاع الزواج، ما هو ديال الاستقرار، ما هو ديال الثقة، ما هو ديال حتى حاجة. ولدي ما غينفعك، ما غيضرك اكثر ما ينفعك. ولدي فيه البلية، فيه الكريساج، فيه الحباسات، عندو ديك الرفاقه الخايبة. باقي دروك بنيتي ديرينا ما عندنا يبيعو. ها كذبتها عليك؟ او دروك بشحال انت مزوجه به؟ عام ونص. ها وياك داخل خارج الحبس. شحال دوزتي كاع في هاد العام ونص معاه؟ 6 اشهر. غادي تلحقي ليه بالكفاف كل سيمانه تسلفي وتكلفي وديري ديريه ما يحنجر. طفروا معاك دروك. ها ردوا لك دروك. اشنا بنيتي انا راه هذيك ولدي عارفه، انا راه كان يتشد قبل ومعمرني عتبتها عده، وما راه تريكه سمعتيني، راه بحالو بحال بو وبحال عمامو. دروك باقيين يدخلوا يخرجوا في الحباسات. نجيبك بنيتي انايا نقعدك، انا خاصني صداع. ها وبارك عليك خوتي عراسي ومرضي. شنو بارك عليا؟ وهي غيتبدل، غيتبدل، فغيتبدل. واللي فيه شي حاجة فيه ما عمرو ما يتبدل. تبدل هو حنش، يبدل الجلد ديالو. ابنيتي ولدي ما يصلحش الزواج. ولدي عزيز عليه يجرب، قال حقه ما حقه نوض نجرب الزواج، ما قدش عليه. هو ما مطفرو في حتى حاجة، هو من صغره هو يطير، ما مطفرو في قرايه، ما مطفرو في خدمة، ما مطفرو في زواج، ما مطفرو بنيتي في حتى حاجة. انا نقولها لك من دروك، ما كاين في ترجعي. انا علمتك بنيتي، قعدي حدا ميمتك وقولي الحمد لله وشكري. قال لك ترجعي، فين غترجعي بنيتي؟ فين غترجعي؟ شي نهار يجي يقجك يضرب لك قجه وصيفطك للروضه، غنولوا حنا غادي نتبحثوا. ها على اخر ايامي انا نقعد نتبحث. بنيتي راه يسيق لك الخبر حق مولانا تيجمعني بنص. ها على انا شحال فكيت فيكم، قلت لي يتبدل يتبدل، فين تبدل؟ فين؟ وعام زاد هتر، عام زاد هتر. ملي تكونوا فاتنين نجي نبغي الفكانه يجي فيك الدق. او ديما بنيتي انا عيني مزرقها ليا ورجليا زرقينو. على اخر ايامي تكبرت عودي ولدي سلخني. هو باقي دروك حالته حاله، وراه طلع للسطح هواه كاع قاعد معايا في البيت. ولكن داك المالينوا كاينش بنيتي، كاينش على من انا نقول لك راه يدير شي motif ثاني ويدخل الحبس. وقعدي لي في راس مالي، ما عندي ما ندير بيك. انا علمتك بنيتي ودوزي بخير، ولا تبقاش تصيفط ليا مع جاراتي راهم يلوموني كل خطره دقدق عليا وحده. قولوا العدوز تطردني، نوضي غنية والله الا غنايه هادي. قولوا العدوز تطردني. تبتي يا بنيتي سيري قلبي لك على شي خدمة، ولا سيري خوتي كاع البلاد. اش بغيتي بالزواج؟ دوني مزوجين طفروه. ها انا نقول لك بنيتي ما جيتيش بعزك، ما جيتيش بعزك. وبنيات اليوم وليتو زربانات. على حنا درنا لك شي عرس، درنا لك شي نهار فرحنا بيك. ها تريكتك جات، يوك انا نعرف عمك، هي اللي نعرف ام البط ما تبقى ما نعرف حتى واحد. ها البنيات خاصهم يديروا العرس ويتقادوا وتجيب عزها، ماشي جايبه شوية كيشك وجاية داخله تي وياه. لا بنيتي تبتو تبتو، سيري الحمد لله وشكري وسيري قلبي لك على شي خدمة، ولا سيري بعدي من الطفل راه ما لايقش ليك. انا نقولها لك راه ولدي ماشي ديال الزواج صافي. سيري بنيتي مابقاش تصيفط ليا مع جاراتي، بقاش تصيفط ليا مع جاراتي راه يلوموني خاصميني معاهم. ها وصفات. والله الا قالت لك قولوا لعدوزتي تردني. والمدلول ولا كانت مرتك كترات ليك لا تجيبش وليدي هبالك عليا، سمعتيني؟ هو الغالب الله هذا الله، ما بقى عندي فين نزيد. ما تخلينيش شفايه وقدام اللي يسوى واللي ما يسواش، يعودوا عماتك يصيفطوا ليا ويضحكوا عليا، قالوا لي ما ربيتي فيه والو، عامات بوه وخليتيه مسكين بقى غادي يرطاب يرطاب يرطاب. ابعدوا من ولدي، بعدوا من ولدي، بعدوا من ولدي، ها بعدوا من ولدي في وصلات. لا وليدي لا كترالك مرتك، خواتاتك يضحكوا عليك، خالاتك يضحكوا عليك، او داخل معنا ال groupe وكاتبها قد شناهي، ها كاتب زوجاتي سر سعاداتي، يعطيك ضربه. معمرني خويتي شفت شي راجل كاتب زوجاتي سر سعاداتي، عمرها كانت. يكتب زوجاتي سر تعاساتي، واحد كاتب على قبر الحياة، واحد كاتب على المصطفى ملي صوني تليفونه، واحد كاتب على الحكومة، واحد كاتب المصيبة، الاخر كاتب الكارثة. هادشي اللي كتنشوف وكتنعرف. اما باش يكتب عليها زوجاتي سر سعادتي وقرة عيني ويقعد يدير نفس ستوريات زوجاتي زوجاتي، ولي دايرها مكتره ليك، لا مكتره ليك، خليتيهم يهضروا عليا. نوضي دي ولدك زوريه، نوضي دي ولدك بوطليه، نوضي دي ولدك فعلي ليه وتركي ليه، في غندي انا هو باقي تشد ليا هو الغالب الله اللي عطاه الله عطاه. عاقوله وليدي تنقص ليك شوية من la dose. ويلي يا ويلي ضحكتي وشفايتي، الناس تندبهك وانا غندبهك. والمدلول والمدلول خنوض وليدي، خرج من داك ال groupe، خرج وحيد من داك ال groupe، راه غنحيد امك من الحالة المدنيه، راك خليتيني ضحكه للناس. والله الا قال لك زوجاتي سر سعادتي ويبارطاجي في دوك السطوريات ديال المسخ، والله يمسخك، الله يلقيها ليك. هو مشيت على الطبيب النفساني، قلت لي شوف وليدي كي دير ليا، راه حالتي راه صافي الغالب الله عييت. قلت لي عطيني شي دواء ها ولا شي فينينات ينقصوا ليا من هادشي ديال الحداقه، كلشي طالع ليا، طالع ليا الحداقه، طالع ليا الحنان، طالع ليا العطاء، طالع ليا ديك الحداقه، ديك النفس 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 ديك الزايدة كثيرة بلا قياس، جدعه في صحتي. بقيت نعطي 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 بلا عادات، كون يعترفوا لك بيه ويقولوا فيك الكلمة الزينة عمرك ما تسمعيها منهم، تعطيتها تعياي. اما داك الحنان بلا قياس، فايض فايض فايض. يشوف كي دير لي راني جدعه في صحتي وليت كلي امراض. اعطيني شي فوينيده اللي تحيد هادشي ديال الهرمونات، هادشي ديال هادشي اللي طالع. قال لي شوفي الوالدة ما نكذبش عليك، انا هادشي ماشي من اختصاصي، ويني غنصيفطك عند المول الاختصاص هو اللي يتكلف بحالتك. قلت ليه فيدني يا وليدي الله يرضي عليك. قال لي غادي تمشي عند طبيب التجميل. قلت ليه ويلي على هو التجميل قاد هادشي؟ انا نعادي التجميل قاد عف الخلقة، ها لا كانت شي وحده ناقصه شي حاجة ولا شي بغات تزيد ولا بغات تنفخ، هادشي اللي عارفه انا في التجميل. قال لي لا راه يتكلف لك بحالتك. هو انا نتفقد بنت لوستي، بنت لوستي كدعاي فرقي وقرقي بلا قياس، نفخي عليها الطير، وكتجيب تبريه كل نهار، فمها خايب وقبيحه، الا ما جابت 5 تبريات في النهار ما تصيبش راحتها، ديما هي تغوت، ديما هي الهضرة الخايبة قبيحة بلا قياس. قالت كيعايروها يقولوا لها الرقيوقه، ما رضاتش، ناضت عذبوها بقات تغوت عليه. قالت لي نوض دير لي هادشي ديال التجميل، نوض يبا دير لي هادشي ديال التجميل. وباها عزيزه عليه، قال اش غندير، غنمشي نبيع واحد الارض ونديها. ايوا نطي ديتيها، اييه مشى خسر عليها ني الدم جوفو، او صايبوها قادوها الصراحة تنفخت، زادوها اللحم، بقى يزيدوا فيها يزيدوها في اللحم. غاهو يعاود لي خالك شتي ما تعاودش، ما تحملني ما تقبلني. قال لي خالها راهم زادوا اللحم كثير وتقامت عليها القضية غالية. قال ليها كون جيتي قبل كان اللحم رخيص، دروك اللحم طلع تقامت العملية، هما اللي دايرة من جيبها ورعبوها بيع رقيه وما عليناش. والهضورات ما بقاش تجيب تبريه، ما بقاش تفاتن ولا تهضر بالتاويل وتقعد بالتاويل وتهضر بشوية، لا ما جيتي ودنك حداها ما تسمعيش حسها، لا ما بقاش تجيب تبريه. جابت على الراجل صراحة، جابت واحد المصري عايش في الاردن لاباس عليه تبارك الله، لا ما حسدناها. او قلت اش غندير، غنصيفط خالها، هي ما تحملني ما تقبلني، غنصيفط خالها يجيب لي l'adresse نمشي عند هاد الطبيب تاع التجميل، لعل وعسى ينقص ليا من الهرمونات الزايدين، هادشي ديال الحداقه الحداقه ما كاينش اللي يبرد ليا القلب، كذب عليك الكذاب. اللي نوضي شقا ليا في داري جيني شقا كاع معسري كاع ملاوط. انا ضاع طيب لي شي حاجة ناكلو تجيني ماكلتو باسله. الا ما نط انا وديك النفس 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 الحارة غنمشي عنده وغنقول ليه يعطيني شي حاجة، ها قاد ينقص لي هادشي اللي طالع لي. اما داكشي ديال العطاء عطيت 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 في سبيل الله. انا جيت في صحتي اش خسروا عليا؟ عا الله يشافيك وصافي. كاينش اللي يقول فيك شي كلمة زينة. داكشي ديال الحنان كلشي ولادي كلشي بناتي عزيزه على عباد الله كاملين، الحنان بلا قياس، فايض فايض فايض. اما ديك النفس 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 الحارة نكون قاعدة عاد نوض نقربل الدار من الفوق حتى لتحت. واش درنا بهاد النفس؟ اش درنا بهاد النفس؟ انا غنمشي عندو نقول هاد النفس ما عندي ما ندير بيها، كلشي نقص ليا منو. لي ديك النفس حيد باباها، حيد باباها، ما عندي ما ندير بيها. والله على راحة.